السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تكلمنا بزاف ديال المرات على الريديت ديال ايمرجنسا، امتى ما امتى يبدا الدفع ديال الطلبات في الموقع ديال الامس. كما تعرفوا دابا حاليا راه ممكن الانسان يدخل الموقع ديال الامس ويدفع الطلب للحصول على الريديت دي ايمرجنسا. المهم ما غاديش نطول عليكم بزاف في هذا الفيديو، غادي تشوفوا التفاصيل والكيفيه يعني الدخول لهذا الموقع، واي واحد راه ممكن انه يدخل لهذا الموقع هذا ويدفع الطلب بنفسه. ما نطولش عليكم، بعد الفاصل ونواصل. اول حاجه غندخلوا الموقع ديال جوجل وغنكتبوا ريديت دي ايمرجنسا ايمس كما تشوفوا، وغادي يخرج لنا اول نتيجه كما غادي تشوفوا ريديت دي ايمرجنسا ايمس. نكليكيو عليها كما تشوفوا هنايا. بطبيعه الحال كوزي شنو هو هذا الريديت ايمرجنسا، واش بحالو بحال الريديت دي تشيتادينانسا. المهم غادي نمشيو اكيري فولتو كما تشوفوا هنايا الريديت دي تشيتادينانسا. المهم تيمشي النوكليو الفاميلياري. بطبيعه الحال خاصهم يعني ضروري من بعد المتطلبات شي ريكويزيتي سوسيو ايكونوميكو كما تشوفوا هنا معايا، اللي غادي يعني يسمحوا لكم انكم تستافدوا بطبيعه الحال من هذا الريديت دي ايمرجنسي اللي غادي يمشي يعني العائله كامله، الانتيرو النوكليو فاميلياري. كومي فونسيونا كما تشوفوا معايا ضروري من واحد ديكلاراسيون سيستيفا اونيكا الايزي اللي هي الايزي، راه ما كاينش اختلاف ما بينها وما بين الايزي كما تنشوفوا لنا. بطبيعه الحال الا كان المينور، الا كاين مينور في العائله ضروري خص الايزي ديالو بطبيعه الحال حتى هو نيسيساريو داك الايزي ديال المينوريني. المهم كما كان الايزي كورينتي ولا الايزي اورديناري وما كاين حتى شي مشكل. بطبيعه الحال كما قلت لكم تيمشي النوكليو فاميلياري هذا الريديتو دي ايمرجنسا كما تتضح هنايا. هنا اللي مهم هو خصنا نعرفوا هو ليمبورطو من سيدي ديالو كما تشوفوا هنايا. اعطي له حساب 2 ديال الشهور، يعني من الشهر اللي غادي يدفع فيه الانسان غادي يستافد من هذا الريديتو دي ايمرجنسا ل2 شهور. بطبيعه الحال سبيطار 400 اورو كما تشوفوا هنايا لشهر 5 وشهر 6. المهم عاد تعطى على حساب 2 شهور كما تشوفوا هنايا كما هو واضح. ليمبورطو من سيدي راه هو كما تشوفوا 400 اورو، يعني 2 شهور غتكون فيها تقريبا ديك 800 اورو. بطبيعه الحال المبلغ غادي يتزاد يعني بواحد 0.4 بير اوني اولتيريوري كومبونينتي دي ايتا ماجوري الا كان يعني في العائله كذلك ماجوريني دي 18 عام وما فوق، و ب 0.2 بير اوني التيريوري كومبونينتي مينوريني الا كانوا شي مينوريني في الدار فين هو الماكسيموم ديال 2 يعني ديال المينوريني غتكون ديك الزياده ديال 0.2، وكذلك بزياده ديال 2.1 بير اوني كازون في الفاميليا في النوكليو فاميليا كاين يعني بريزنسا ديال شي واحد من العائله يعني ديزابيلي. بطبيعه الحال راه كلشي غيكون واضح في الايزي. المهم كما تشوفوا لنا، المهم الانسان يطلع على هذه المسائل هذه كامله. انا بغيت باش يعني نعطيكم يعني بعض المعلومات اللي غادي تقدر تفيدكم، وغادي نشوفوا يعني كيفاش دايره الامور هنا. كما تشوفوا لنا يعني 3 ديال الاشخاص، 2 ديال الماجوريني وواحد منهم يعني ليمبورطو سكالا اللي كيبان 1.6. لحقاش الا شفنا لنا في الفوق كما شفنا في الاول، يعني الا كنت واحد بوحدو يعني 1 زائد الا كان شي واحد ماجوريني يعني في العائله يعني 1.4 زائد الا كان مينور تتولي 1.6 كما هو يعني هو باين هنا واضح الامور هنا كما تشوفوها. يعني بغيتكم يعني باش تكونوا عارفين هاد المسائل ليمبورطون راه هو كما تشوفوا 640 اورو في الشهر. هادشي اللي كاين. المهم الدوماندا ونشوفوا لي ريكويزيتي تكون ريكويزيتي ديال هذا الريديتو دي ايمرجنسا، يعني تكون ريزيدنتي ان ايطاليا. في الوقيته ديال اللي غادي تدفع بهاد الدوماندا خص تكون يعني تكون هنا في ايطاليا. المهم داكشي راه كلشي
يكون تحت الكونترول ماشي اي واحد يعني غادي يقدر يدفع غير هكاك. الريديتو ديال الفاميليا بطبيعة الحال كما تشوفوا ديال 2020. والباتريمون فاميليار كما تشوفوا هنايا خصو يكون انفيريور على 10000 اورو، وتقدر يتزاد اكريش يقدر يتزاد يعني بديك 5000 اورو على حسب لي كومبونينت ديال لا فاميليا، في حدود الماكسيموم ديال 20000 اورو كما هو واضح هنايا كما تشوفوا. بريزنس دي كومبونينتي ديزابيلي في حالة عاوتاني ديال ديزابيلي بطبيعة الحال هما كما هو واضح هنايا. بريزنتاسيون دي دوموندي خصو يكون انفيريور على 15000 اورو، ميكونوش كتر من 15000 اورو. المهم ريديتو دي تشيتادينانسا نشوفو الكومباتيبيليتي ديالو واش توافق مع يعني الا كانوا في النوكليو فاميليار يعني كاينين ناس يستافدوا من شي مساعدات اخرى، عندهم شي بونوسات اخرى، واش ممكن تا يعني ولو كونوا يعني تستافدوا من هذوك لي بونوس واش ممكن او ماشي ممكن. كما هو واضح هنايا يعني الا كان شي بونوس يعني في النوكليو فاميليار كاين الناس اللي تستافدوا من هاد من شي بونوسات اخرين سيرتو هادشي ديال الكوفيد 19 بطبيعه الحال ما يمكنش يستافدوا من هاد البونوس ديال الامرجنسا. والاسماء ديال الناس اللي يعني اللي ما غاديش يستافدوا من هاد المسائل هادي، يعني الناس اللي خدامين تيتولار ديال كما تشوفوا اللي عندهم بنسيوني مثلا ولا عنده الريديتو دي تشيتادينانسا تا هما، ولا الناس يستافدوا من دوك البونوسات الاولين ديال بارتي تاع ايفا، هادو بطبيعة الحال كلهم ما غاديش يقدروا يعني يستافدوا من هذا البونوس ديال الامرجنسي اللي عنده الريديتو دي بنسيوني وعنده الريديتو دي تشيتادينانسا. ما يمكنش اللهم الا هذوك الناس يعني اللي ديال ديزابيلي هذه حاجه اخرى راه ممكن يستافدوا. ما كاين حتى شي توقيت ديال دفع الطلبات كما تشوفوا هنايا يعني قبل من 30 في حدود 30 جون يعني 30 ديال الاخر ديال هاد الشهر هذا. وبالنسبه للناس اللي ديال الريديتو تشيتادينانسا اللي عندهم ريديتو تشيتادينانسا عندهم بينسيون ديال تشيتادينانسا يعني واصل فايت ديك 800 اورو، راه ما غاديش يستافدوا. كان قل يعني ضعيف بزاف راه ممكن انهم يدفعوا يعني الطلب. ونا غادي نشوفوا يعني كيفاش هادشي دي الطلب ديال انك تطلب الريديتو دي امرجنسا كما هو واضح هنايا. تبعوا هاد الخطوات بطبيعة الحال ضروري كما تكلمنا في هاد المسألة هادي. شحال هادي كنا تكلمنا في هاد المسائل هادي، يا اما البين يا اما سبيد الكوديشي فيسكالي المسائل. المهم هادشي راه كنا تكلمنا فيه شحال هادي. الانسان اللي عنده سبيد غادي تسجل الاغلبيه راه دايرين سبيد تيتسجلوا به. ممكن انه الانسان يتسجل به ويدخل الموقع بطبيعة الحال باش يطلب يعني هاد باش يدفع طلب الريديتو دي امرجنسي كما هو واضح لنا. المهم تتبعوا جميع الخطوات اللي تشوفوها هنايا. من الاحسن الانسان يدخل بسبيد، الاغلبيه عندهم يعني سبيد وسهل، المسائل كلها سهله. وهنا غادي تبدا يعني تعمروا الطلب ديالكم ديال الريديتو دي تشيتادينانسا كما تشوفوا هنايا. المهم خوتي راه كلشي واضح كلشي باين يعني. ما عليكم كما قلت لكم غير تبعوا الخطوات هنا كما تشوفوها. وغادي نمشيو نشوفوا يعني المهم تقريبا كاين لي ريكويزيتي نفس الشيء المسائل اللي كنا تكلمنا عليها. شنو هو الامرجنسا، شنو هو الريديتو امرجنسا، شنو هي المسائل المتطلبات، كلشي غادي تشوفوه لنا بطبيعة الحال. وامتى يعني بريزنتي الدوماندا امتى، كلشي راه هو مكتوب هنا. وهنا غادي نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نبداو يعني باش ندفعوا الطلب ديالنا كما تشوفوا. كما تشوفوا لنا تبعوا هاد الخطوات هادي. وهنا الدوماندا الريديتو دي امرجنسا كما تشوفوها، وديروا الدوماندا ديالكم وتبعوا هاد الخطوات هادو كاملين. يعني راه ما كاين حتى شي مشكل اخوتي. المهم ما غاديش نبقى يعني نتكلم لكم على هاد المسائل. المهم راه هو هذا يعني باش تدخلوا
انسان اللي تقرا شويه راه تفهم الايطاليه شويه، راه غادي يدخل ما يلقى حتى شي مشاكل. غادي تقرا جميع الشيء اللي كاين لنا في التعليق هنايا، كلشي الحوايج، وغادي انسان راه من حقه انه يستافد من هذا الريديتو دي ايمرجنسا، راه غادي يستافد منه بطبيعه الحال. غتعمر جميع هاد المسائل هذه اللي تتشوفها لنا، الاسم يعني الكوديتشي فيسكالي، المسائل كامله تتبعوا نفس الخطوات اللي غتشوفوها في هذا الفيديو هذا، وراه بطبيعه الحال ما غادي يكون حتى شي مشكل، وغادي يمكن انكم يعني تستافدوا من هذا الريديتو دي تشيتادينالسا.
نتمنى ان كل شيء يكون واضح. ما تبخلوش علينا باللايكات وبالاشتراكات، ونتلاقى معكم حلقه اخرى ان شاء الله، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.